من الآداب بالآداب الواجبة سماع الأذان والسكوت عنده، وسماع الإقامة والسكوت عنده. بل العلماء الفقهاء قالوا يخاف على الإنسان الذي لا يسكت عند الأذان، يحاكي صاحب كذا، والذي يقرأ عنده القرآن ولا يسكت، يخاف على هذين الشخصين سوء الختام والعياذ، سوء الخاتمة، أن يموت على الكفر. وغير بعيدها لأن الأذان والإقامة من شعار الإسلام، من شعائر الإسلام، ومن يعظم شعائر الله فإنها تقوى القلوب. تقوى وتعظيم شو تعني؟ أن يسكت يسمع. رجل يبحث عن الرئيس، الناس ما يستطيعون يتكلموا، يسمع. فهذا جل جلاله يقول الله أكبر، فكيف معناها حاشا لا ألتفت إلى هذا الكلام، كأنه حاشا والعياذ بالله يحتقر هذا الكلام. فلأجل هذا الأمر الشديد اللي يفهم منه العلماء قالوا يخاف من هذا الرجل سوء الخاتمة. وكذلك القرآن كلام الله